Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant le premier chapitre de la deuxième partie. Dans la deuxième partie, on va voir la facturation, les emballages, règlement au comptant et les effets de commerce. Donc le premier chapitre facturation, on va voir dans ce chapitre facture doit et facture avoir. Les opérations d'achat et de vente réalisées par les entreprises donnent lieu à l'établissement d'un document qui s'appelle la facture. يعني بعنا خاصنا نصاوبو فاكتور الكليون ديالنا شرينا خاص الفورنيسور ديالنا يصاوب لينا فاكتور. دونك لا فاكتور ضروريه في اي اوبيراسيون دارتها لونتربريز. عندنا دو تيب ديال الفاكتور facture doit ou facture avoir. Facture doit établie par le fournisseur adressée au client afin de constater par écrit les conditions de vente et le montant que doit payer le client. Donc facture doit كيديرها الفورنيسور كيرسلها الكليون ديالو تيكون فيها لي كونديسيون د فونت يعني الشروط ديال البيع والمونطون اللي خاص الكليون يخلصو. داكوغ الفاكتور دوا تيكونوا فيها دي ريدكسيون اي دي ماجوراسيون. دي ريدكسيون اي حاجه غادي تنقص ليا من داك المونطون اللي غيخلص الكليون. عندنا كوميرسيال و فينانسي. كوميرسيال الغابي الغميز الغيستورن و فينانسي اسكون. والماجوراسيون عندنا لا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي هي الضريبه. لي زومبالاج هو اللي تيكون فيهم لو برودوي و لو ترونسبور. الفاكتور افوار établie par le fournisseur pour constater la diminution de sa créance sur le client. الفاكتور avoir حتى هي كيديرها الفورنيسور فاش الكريونس ديالو envers le client كتنقص. كيفاش كتنقص؟ اما في حاله ديال الغوتور ديال المارشانديز وهنا الكليون كيرجع السلعه اللي شرا للفورنيسور ديالو تيكون فيها شي خطا يا اما السلعه ماشي هذاك الشيء اللي كان باغي ولا كان شي ديفو دو كاليتي ولا لي ريدكسيون اور فاكتور يعني حتى عطى الفورنيسور الفاكتور للكليون ديالو حتى بغا يدير له شي ريدكسيون من غير داكشي اللي دار له ديجا في الفاكتور الاولى. حتى هي فيها دي ريدكسيون كوميرسيال و فينانسي بحال ديال دوا. دونك الفاكتور دوا افيك ريدكسيون عندنا دو تيب التجاريه والماليه. Les réductions commerciales عندنا الغابي réduction accordée pour défaut de qualité, retard ou erreur sur la marchandise livrée. يعني كنعطيو هاد الريدكسيون للكليون الا كان شي ديفو في الكاليتي ولا لا تعطل الفورنيسور عليه ولا كان شي خطا كاع في ديك السلعه اللي صيفط ليه. داكوغ لو غاميز réduction accordée en fonction des quantités achetées. الا شرا الكليون grande quantité باش يشجعوا الفورنيسور كيعطيه غوميز. ريستورن réduction accordée en fonction d'un niveau CA ou chiffre d'affaires réalisé avec le client concerné. Donc هاد الريستورن كنعطيو الكليون اللي كنحققوا معاه واحد الارباح اللي تتكون مهمه. دونك حتى هو باش نشجعوه يشري من عندنا غير حنا بوحدنا c'est-à-dire pour le fidéliser كنعطيو ce qu'on appelle restaurant. D'accord? Les réductions commerciales se calculent en cascade et toujours avant les réductions financières et ne se comptabilisent pas. Donc ما الطريقه باش تحسبوا مثلا تعطاو الكليون دو ريدكسيون الاولى 5% والثانيه 10%. غنحسبوا الاولى بعدا عاد نحسبوا الثانيه كل وحده بوحدها. ما غاديش نوض ونحسب 15% ديال الريدكسيون نو 5% بوحدها على 10% بوحدها. راه الكالكول راه النتيجه باردون دو ميثود ديال الكالكول راه تكون مختلفه. دونك الا جمعتوهم راه الكالكول تيكون عندكم غلط. دونك كل وحده بوحدها كما غنشوفوا في لي زيكزامبل اللي جايين وما تيتكونطابيليزاوش c'est-à-dire في الجورنال ما تيبانوش يعني مكتبانش ريدكسيون. داكوغ on va voir حتى هي كيفاش. réduction financière l'escompte réduction accordée pour paiement comptant au comptant ou anticipé. Donc l'escompte كنعطيوه للكليون الا خلصنا او كونطا يعني اسبيس كاش ولا الا درنا معاه كريدي
واتفقنا على واحد المهلة وخلصناه قبل منها، سيتادير هنا تيكون بايمون كيتسمى انتيسيبي، تيكون avant l'échéance. L'escompte est toujours comptabilisé. Donc, l'escompte, par contre, les rabais, les 3 heures qui sont rabais en administration. Par contre, les réductions commerciales, les qui sont comptabilisées, l'escompte qui sont comptabilisés. Pour l'acheteur, il s'agit d'un produit financier. Et pour le vendeur, il s'agit d'une charge financière. Donc, l'acheteur, le client, مثلا علاش بالنسبه ليه برودوي يعني مدخول الا كان كيتسالو الفورنيسور 10000 درهم ودار ليه واحد ليسكونط ولا غيعطيه غير 9500 درهم، هنا راه 500 درهم نقصات ليه. 500 درهم بالنسبه لو كليون سي ان برودوي، باغ كونطخ لو فورنيسور شارج الا كان عطيه 10000 ماشي هي اللي غيعطيه 9500 راه ضاعف 500 درهم. داكوغ. On passe un exemple. Le 8/11/2019, l'entreprise X a vendu 37 500 dirhams de marchandises à Alani. Le client a bénéficié de 2 remises de 5% et 10%, et un escompte de 1%. Donc, je note l'option établir la facture et comptabiliser la facture chez le client et chez le fournisseur. Donc, il faut chercher la facture. Voilà. Donc, كما غادي تشوفوا الفاكتور تيكون فيها ان نون تيت، تيكون فيها هنايا لو نون ديال لو فورنيسور، تحت من نون نيميرو دو فاكتور، وبقابيل لو نون ديال لو فورنيسور تيكون لا دات ديال الفاكتوراسيون، اي تيكون هنايا قدام الدوا لو نون دو كليون. داكوغ. دونك المونطون بروت هو الثمن باش تباعت السلعه اللي هي 37500. كيفاش غادي تحطوا لي ريدكسيون؟ حطوهم باغ اوردر كما قلنا راه كيتحسبوا اون كاسكاد ما تيتجمعوش. دونك كتحطوا في الاول غوميز 5% غتحسب فهاداك فاش كنحسبوها وكنقصوا المونطون بروت داكشي اللي خرج لنا كيتسمى نيت كوميرسيال باسكو يساجي دون ريدكسيون كوميرسيال اللي نقصات لينا. دونك عندي لو مونطون بروت 37500 كنضربوه ب 0.05 ولا 5% كيعطينا 1875. تنقصوها من هذيك 37500 كتعطيني لو نيت كوميرسيال 35625. من بعد كنديرو عاد كنديرو الريدكسيون الثانيه كنحسبوها على هاد لو نيت. داكوغ. دونك الغوميز 10% غتحسب على هاد لو نيت كوميرسيال اللي هو 35625 عطاتنا 3562.5. هذا غنقصوها من هاد لو نيت غتعطيني لو نيت كوميرسيال الثاني. هذا ليسكونط. دونك لي ريدكسيون كوميرسيال كيسبقوا الريدكسيون فينانسيير. دونك ليسكونط عندنا 1% غيتحسب على لو ديرنيي نيت كوميرسيال عطانا 320.625. دونك كنقصوه من لو نيت كوميرسيال كيعطينا 31771.875. داكوغ. هذا هو لا ديرنيير شوز لي عندنا. دونك هذا هو لو نيت ا بيي، يعني هداكشي اللي غادي يخلص لو كليون فورنيسور ديالو. دونك هذه هي لا فاكتور. ندوزو الكونطابيليزاسيون. كيفاش تكون الكونطابيليزاسيون؟ دونك بالنسبه للكليون راه شرا سلعه اشا مارشانديز. دونك لو موين دو ريغلومون سي لا بانك اي قلنا ليسكونط comptabiliser par contre les réductions. Donc puisqu'on a l'escompte client قلنا بأن l'escompte بالنسبة لي un produit وبالتالي غيكون في الكريدي في الكلاس 7. donc le compte à utiliser هو escompte obtenu. بالنسبة للفورنيسور كيبيع السلعة غيديرها في الكريدي غادي يديبيتي لو موين دو ريغلومون لحقاش غيدخلوا ليه الفلوس هو لا بنك. وبالنسبه ليه ليسكونط الفورنيسور قلنا شارج وبالتالي الكلاس 6 لو كونط ا يوتيليزي هو ليسكونط اكوردي. دونك هذا بالنسبه لو كونط. نشوف دابا لي مونطون اللي كنحطو. دونك لا بنك ولا لو موين دو ريغلومون ديما كديروا فيه لو نيت ا بي لحقاش هذاك الاخر كاع اللي كتحسبوا اللي غيخلصوا الكليون راه هو اللي غادي يدخل ليه لا بنك ولا اللي غيدخل ليه لاكاس. دونك هنا لو مونطون اللي تيكون عندنا هو لو نيت ا بيي لا بالنسبه لو كليون لا بالنسبه للفورنيسور. هذا لو نيت ا بيي. قبل ليسكونط كديروا لو مونطون دو ليسكونط.
d'accord. 320. Voilà, هي 320 هي le montant ديال l'escompte. أما قدام achat de marchandises ou la vente de marchandises كنديرو le dernier net commercial. Le dernier net commercial اللي هو هذا. دونك كنديروش هذا وكان غير هذا بوحدو راه غنديرو هذا. بما ان لا دو ريدكسيون راه كنديرو اخر نيت كوميرسيال هو اللي كيكون قدام المارشانديز الفونت ولا لاشا. داكوغ ماشي المونطون بروت ولا. دونك لو موين دو ريغلومون تيكون فيه لو نيت ا بايي، ليسكونت تيكون فيه لو مونطون ديال ليسكونت، و الفونت دو مارشانديز ولا لاشا تيكون فيه لو ديرنيي نيت commercial. Donc j'espère que... Donc on va arrêter à ce niveau. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, on va faire facture 3 avec majoration. Au revoir.